صينية البطرونة مين رح يجربها؟ صينية البطاطا مع صلصة البولونياز وطبقة البشاميل على الوجه هي أطيب شي ممكن تعملوه للغدا. انسوا البطاطا المقلية العادية وجربوا هالطريقة لتطلع معكن هالقد كرانشي. أول شي بلشت بتقطيع 4 حبات بطاطا لكيوبس، غسلتن وبعدين سلقتن لحد ما استوت حبة البطاطا كتير منيح، وهن وشوي سخنين هرستن لحد ما صاروا طرايا، وبعدين زدتلن نشا، بابريكا، بودرة ثوم وبصل وملح، وعجنتن بإيدي لحد ما صار عندي عجينة ومديتها بهالطريقة. بعدين قطعتن على شكل الفرايز، وانتو أكيد فيكن تقطعون بالقياس اللي بدكن إياه، وقليتن بزيت حامي لحد ما صار لونن ذهبي وحلو، وكتير حبيت قد ايه بيطلعوا كرانشي. خبروني مين حيجرب هالفايرل فرايز. انسوا البطاطا المقلية العادية وجربوا هالطريقة لتطلع معكن هالقد كرانشي. You're nothing but an ex, expired, exit from my life. An ex, expired, exit from my life. I don't need your love, I don't need your heart. Was poison from the start. An ex.